فاللي يقول لك منين جبتوا هذا الكرم، شو تقول له؟ ابويا كل اللي عندنا من خيرات الحسين، ترى بهاي البطولة الكرم قطرة على الفطرة، العراقي يعزب الضيف وبلا يحساب، عندنا الكرم فطرة. صح ولايتي ما قصرت هواي، بس بعد البطولة مشونا سفرة، تطب ذي قار تلقى الأهلا هناك، بحلوق اللي بعد العمرة قطرة، وتمر ميسان تلقى الزود والطيب، وكرم أهل السماوة تحسه جمرة، وش اسولف بعد ديوانية الخير، وببغداد جنك طاب حضرة، وعلى الغربية شحكي مقصر هواي، تعال الا تغدى تحسها كثرة، وردا للنجف دار الضيافات، المكسور اللي يطبها الجبرة كسرة، وبوقت الزيارة بكربلة تشوف جنة وراح تشم حسين عطرة. لذلك أدعو كل من زارنا يعود، راح تلقى الأماكن كلها بصرة.